LBCI معك وين ما كنت تكون. كل الحلقات والبرامج والبث المباشر فيك ترجع تحضرها عبر application LBCI. نزل application LBCI وخليها على طول معك.